السلام عليكم ورحمة الله لكل المشاهدين الكرام. راح نقدم لكم جديد سعر اليورو اليوم في الجزائر سكوار 30 ديسمبر 2023 بالجزائر العاصمة سوق سكوار، ومن بعدها في قسنطينة وبقية الولايات السوق الموازي. ادعمونا بلايك واشتراك حتى يوصلكم كل جديد، واللي عنده اعلان بيع او شراء او يعرف السعر في ولايته يكتب لنا في التعليقات ويذكر الولاية حتى يستفيد الجميع من كل الولايات وراهو مشكور. نبداو بسعر اليورو اليوم في الجزائر العاصمة سوق سكوار، ونذكركم نزلنا فيديو التوقعات حتى فيفري 2023 يوم الأمس. ادخلوا القناة وشاهدوها ودعمونا بلايك، واللي يحب يبيع ويشري في قسنطينة رقم الهاتف في التعليقات. دار 100 اورو في السكوار اليوم 2,355,000، كاين البعض اللي يشريوه 2,350,000 ويوصل 2,360,000 للمبالغ الكبيرة أكثر من 5000 اورو. اما البيع يبيع لك ب2,380,000، تقدر تشري اقل من هذا السعر اذا كان المبلغ صغير اقل من 1000 اورو. بالنسبة لبقية الولايات بما فيها قسنطينة كاين بعض الاختلاف، راح نخبركم بالاسعار في نهاية الفيديو. تابعونا الاخير ودعمونا بلايك. الدولار الامريكي دار اليوم 2,170,000 السعر الاكثر تداولا، اما البيع ب2,200,000 حتى 2,210,000 المبالغ الكبيرة 5000 دولار امريكي فما فوق. البوندا الجنيه الاسترليني البريطاني دار 2,700,000 حتى 2,710,000 المبالغ الكبيرة، اما البيع يبيع لك ب2,740,000 للمئة باوند. بالنسبة للدولار الكندي دار 1,560,000، اما البيع يبيع لك 1,580,000. أما في قسنطينة وبقية الولايات السوق الموازية الدولار الأمريكي دار 2,150,000، هذا السعر الأكثر تداولا في قسنطينة وأغلب الولايات، أما البيع ب2,190,000. أما سعر 100 أورو في قسنطينة وأغلب الولايات اليوم دار 2,350,000 حتى 55 المبالغ الكبيرة، أما البيع ب2,380,000.